Bon، السلام عليكم، صباح الخير عليكم. كما وعدتكم supérette راسيم دائما مع les animations، les dégustations. اليوم نفس عودة شركة ويلكو ماسبكس، عودة ضربة موعد في supérette راسيم بعرض مغري جدا ب10 فائزين بقسيمة 400 دينار جزائري، قسيمة شراء من supérette راسيم. يعني ما عليك إلا أن تتقدم إلى supérette راسيم، تذوق المايونيز extra، عندها un bon goût، مع تشري un article هكذا صغير. واحدة صغيرة دير 28، دير 22 نف، والكبيرة دير 28 نف. تشري وحده هكذا وت participer معنا في supérette راسيم، تقدر تربح bon d'achat ب 400. عدد الفائزين هذه المرة راهم 10، 10 فائزين بقيمة 4 ملايين دينار جزائري في supérette راسيم. راهي عرض مغري جدا، يعني عندك chance كبيرة انك تتقرب ل supérette راسيم، تشري وحده مايونيز ويلكو هكذا extra من شركة ويلكو، تشارك معنا في السحب وان شاء الله تكون من الفائزين. راهم 10 فائزين بقسيمة شراء بقيمة 400 دينار جزائري من supérette راسيم، مقدمة من طرف شركة ويلكو لصناعة المايونيز extra و sauce mayonnaise. بارك الله فيكم والسلام عليكم.